وهذه ضوابط عامة في التكفير. قبل أن يجرؤ الناس على التكفير لا بد من الانتباه لهذه الضوابط. أولا، التكفير حكم شرعي وهو حق للرب سبحانه وتعالى، وإذا قال من ذا الذي يتألى علي. اثنين، لا يكفر المسلم إلا بعد أن تقام عليه الحجة وتزال عنه الشبهة. ثلاثة، لا فرق في التكفير بين الأصول والفروع، لا فرق. يعني إنسان أنكر أصلا أو أنكر فرعا، يعني أنكر الصلاة أو أنكر الأذان، كله كافر، لا فرق. أو في العقيدة أو في الفقه. العذر في المسائل الدقيقة أوكد من غيرها. خمسة، العذر في الزمان والمكان الذي يغلب عليه الجهل آكد من غيره، وسأشرح هذه إن شاء الله تعالى. ستة، يجب التنبه إلى التفريق بين الإطلاق والتعيين. يعني الإطلاق هذا كفر والتعيين هذا كافر، في فرق عظيم جدا. الآن بإجماع أهل السنة يقولون من قال إن القرآن مخلوق كافر، بإجماع أهل السنة. من قال إن القرآن مخلوق كافر. المأمون الخليفة العباس كان يقول القرآن مخلوق ويأمر الناس أن يقولوا القرآن مخلوق. المعتصم كذلك، الواثق كذلك، المتوكل كذلك في أول أيامه. بل قتلوا من العلماء، قتلوا محمد بن نوح وأحمد بن نصر والبويطي ونعيم بن حماد لأنهم لم يقولوا إن القرآن مخلوق، وعذبوا من عذبوا من العلماء، وأجبروا الناس على القول بالكفر. ومع هذا لم ينقل عن أحد من أهلنا كفر المأمون أو كفر المعتصم أو كفر الواثق. ففرقوا بين إطلاق أن هذا القول كفر وبين الإنسان الذي يطلقه ينظر هل وقعت له شبهة، هل جهل هذه المسألة، هل أقيمت له الحجة، هل بين له الأمر أو لم يبين له الأمر. ليس الإطلاق هكذا، ليس كل من نطق بالكفر يجب أن يكون كافرا.